التبشير. بسنة 12 عندي حساسية ربيع، باخذ دواء الحساسية وبخاخ الأنف، بس إلى أكثر من أسبوع تصيبني سعلة تحسسية بالليل. معناتها كمان في تحسس بصدرك، يعني إذا السعلة من الصدر معناتها في حساسية بصدرك. بدك تاخذ كمان البخاخ فيه موسع قصبات وفيه كورتيزون، أو تاخذ كورس كورتيزون منها بيفيد. إبرة كورس كورتيزون حبوب على أسبوعين، بريدنيزولون طبعا بدك تكتب لك يا طبيب، أو إبرة كورتيزون طويلة الأمد، منها بتفيد حساسية الأنف ومنها بتخفف السعال، تحسن سعال الصدر. يعني إذا صار صفير وأزيز بدك تستمر على البخاخ بالنسبة لبخاخ الحساسية الربو. يعني طبعا بالنسبة فيه موسع قصبات فيه كورتيزون. يعني حاول يعني هذه إذا كان من صدرك. يعني هلأ ممكن يكون السعلة من الحنجرة كمان نتيجة السيلان الأنفي الخلفي، ممكن توصل البلعوم الحنجرة وسبب لك سعال. تستمر على علاج بخاخ الأنف، بس بخاخ الأنف لازم يكون فيه كورتيزون. ما بعرف أنت دواء الحساسية بخاخ أنف شو هو اللي عم تاخده؟ بخاخ أنف فيه كورتيزون بيفيد الأنف أفضل، ما بيفيد البخاخ اللي فيه مضاد احتقان. مضاد احتقان بيخفف الانسداد، بس كعلاج بخاخ فيه كورتيزون ممكن يفيد إذن يعالج الأنف وبنفس الوقت تخف سعالة